صباح النور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا كنتواجدوا في حي مباركة القدس، الشارع الثاني لحي مباركة الثالث. المهم البلوكات هنا بلوك 34 45 50. ها الإصلاحات، ها هي الإصلاحات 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 في كل جهة، في كل جهة الترياب في كل جهة والإصلاح في كل جهة. المهم هادشي كله غادي يريبوه. ها les trax كاينين طالعين للفوق، الأغلبية ديالهم طالعين للفوق كيحيدو داك الجرادي وداك الشيء اللي كاين زايد كله زايد. كاين واحد جوج ديال الطراكسات هنايا، كاع اللي زايد شي كراج ولا شي جرده ولا شي حاجة كان الله به، كلشي غيتحيد، ما تبقى حتى حاجة صافي. اصلاح هاد الدرب هذا صلحوه مزيان، الشوارع كلهم صلحوهم، الله يبارك يا رب. غاديين في جوج طراكسات كيهدمو تيريبو، وجوج اخرين اللي من الليل كيصاوبو كيقادو. هاد الجرادي كلشي غادي يحيدوه. المهم هاد الزناقه كلها راه تنقات، راه غاديين كيصاوبو، غاديين هاي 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 الزناقي كيولاو. داكشي اللي بناو هادي 30 عام كلشي حيدوه، كاع اللي عنده شي بيت ولا جرده ولا كوزينه ولا سطح ولا اللي عنده من الجدر حيدوه داكشي كلشي من الكراجات كلهم ريبوه. ومنا على هاد الخسارة هادي. علاش النهار الاول كتبنيو؟ علاش كتبنيو؟ علاش باش يجيو يريبوكم؟ ماشي الارض ماشي ديالكم، ما تبنيوهاش. ها انت شحال من trax كاين هنا، وعاد غادي يديروا الطروطوارات دابا. هاد الدرب كامل غادي يطلعوا معاه، هبطوا معاه بعدا، هبطوا معاه، هذا هو طالعين معاه. ايوا هادشي كله راه هادشي كله غادي يرجع كيما النهار الاول، كيما بناتو la CFM. كانت بنات هنا، كانت شدات هذا المشروع، كنعقل عليها انايا في 85 داروا هذا المشروع اقتصادي، سكن اقتصادي، وطلقوا للناس البيع، وجات la CFM ركبات صوبات قادات، جاو هما بالكو لقاو اتساع بالكوكايين. هات les terrasses تا هاد les terrasses غادي يحيدوهم. ها واحد la terrasse داخله وسط، انت دابا في stop، دابا تبغي توقف ما تلقاش حتى منين دوز. يلا خليتكم على خير.